ب15,000 ريال يمني بإمكانك أن تشتري مسدس سرويس، الجسم الداخلي ألمنيوم مقاوم للصدأ، محرك نحاس، ضغط عالي ممتاز جدا، وأيضا مع بطاريتين دبل 48 فولت، مع كامل عدته، مع اللي، مع علبة الصابون، وأيضا مع هدية مجانا مكنس للسيارة. فقط ب15,000 ريال يمني من محلات الكامل للتجار صنعاء باب شعوب. وتحياتي لكم.